خوتي، تبعونا خوتي، نوريو لكم les chambres الفوق. هادي الماء، هادي شوف الاطلاله تاع الفندق خوتي، شوفوا الاطلاله تاع الفندق. même هنا خوتي كي تحبوا تريحوا هنايا في الفندق مرحبا، عندكم هذه ال jardin ما شاء الله ربي يبارك، يعني قاعدة ولا اروع خوتي. ها تريحوا هنايا تين الاطلاله، والله ما شاء الله. تبعونا خوتي نوريكم، تبعونا خوتي نوريكم les chambres الفوق تاع l'hôtel. 8 9 10. راه منا normalement منا راه خاطي هذه هنا. 10. هذه هي ال dix خوتي، مرحبا بكم. شوفوا خوتي الفندق كيفاش النظافة، صور هنا. شوفوا الدوش خوتي ما شاء الله، الدوش هاي العين ها تمشي ما شاء الله خوتي. والله فندق ولا اروع خوتي. عندكم هنا الاطلاله ما شاء الله، Armoire. عندكم خوتي ها Armoire, l'armoire. صور الفراش ها وال climatiseur كيف كيف عندكم. عندكم هنا، عندكم خوتي هنا وين تغسلوا وجاهكم. ها الماء كاين خوتي، كاين الماء. عندكم هنا مراية، عندكم كلش خوتي. هاو تلفزيون تاني خوتي، عندكم هنا تلفزيون. والله يا خوتي انا ننصحكم بالفندق هذا، يعني احسن من الفندق اللي كنا فيه وشفتوه في الفيديو اللي فات، كيفاش يعني كيفاش الفندق هذا كان متعفن ها خوتي، وشفتوا كيفاش الاصابات، يعني الناموس، البعوض، البك خوتي. الفندق هذا والله خوتي نظيف وانا ننصحكم به. فندق مرحبا جاي في باب بحر خوتي، وان شاء الله نفيدوكم يعني بكل المعلومات. سلام.